السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد من قناة محمد سرحان Games. اليوم جبت لكم فيديو، مش فيديو، live جديد. هلا راح نفوت، خلينا نشوف. هلا راح نفوت نلعب ببجي. و yes، ارنجل تحديث الجديد، بس ما راح نفوت، لا مبلا هيك. solo، let's go. شوف هون في شي؟ لا، okay. خلينا هلا نستنى لحتى يفوتنا. باري بابو باري بابو، يلا هلا فتنا. شوف وين بدنا ننزل. okay ننزل محل شوي بعيد لانه بدنا نلعب منيح، فاحنا رح ننزل هون. رح ننزل هون. yes، ايه حلو ال map الجديد. يلا نستنى نوصل. بعيد 2000 متر. يلا okay، مشكلة هونيك في zombies كمان. يمكن ما نلحق نوصل لهون فرح ننزل مالطا. حس اليوم جاي متحمس. وزي okay في حدا، بس خليني نلوت بالاول بعدين بشل. ما في حدا. هو من الأول. okay مهم. نكمل. ما في شي غير شotgunات. عواص رجع. في حدا هون عم يمشي. اتوقع هاللاعب مش bot. شفته من هون انا. okay ما في شي بدي اياه، ناخد بس هيدا. okay يلا. نيجي لهون. يلا ماشي سلاح. okay MP احسن من ال Uzi. وهاي كتير حلوة نزلتها ببجي جديد هاي. نروح نجي لهون. اوه جودزيلا بعيد. ليش حاسة حد انا هو هنيك؟ يعني نطلع نشوف اذا في حدا من فوق. لا ما في حدا. فوت على الزون. هلا بده يجي لهون وبده ينزل بالمي، بيطلع من المي من هونيك وبيرجع بيجي لهون بينزل بالمي. لو في سيارة كنت رحت لعنده، بس هو انا مرة رحت. أوه. طلع من تمه شي هنيك. هذا هو؟ لا مستحيل، لا انا بعيد عنه بالاصل، لا انا قريب. في حد كمان منطاد، هيا المنطاد. اوه بدي اطلع بالمنطاد مشان ما يقتلني، لا احسن. قريب، هو كتير قريب على المنطاد. حاسس بسمع، حاسس فيه. هيا قولي يا لا تدعسني. ها نتخبى ورا هاي الصخرة احسن ما نموت. ما بيموت لانه مين بيقتله؟ لا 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 لا. Where are you? جوتزيلا السلام. هاي جوتزيلا، ماشي حال. واو. يو منيح طلعت بالمنطاد والله بشوفه. منيح بدعسني. هاي هاي. باي جودزيلا. يو سيارات، نجرب نقوص عليه. خلينا نجرب. ما في قوس بالمنطاد. okay صح. شلون بدي اوصل انا بالمنطاد؟ قاعد عم بحارب هوليك، ليك السيارات هونيك عم تمشي حوله. خلينا ننزل خلص، لانه في فوق ما في. اوه يو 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 يو. okay في شي بدنا اياه من هون؟ لا ولا اي شي. خلينا نطلع. okay.